السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي مشاهدين ومتابعين قناة وصفحة مشتريات وعروض المولات في ألمانيا Einkauf in Deutschland. رجعنا لكم كمان اليوم بفيديو جديد. مثل ما حكينا سابقا عن تسجيل للمولود الجديد، هذا ال Paket كمان هذا مجاني بيجي من الروزمان. طبعا لما بتكون بفترة الحمل كمان في تسجيل بتحصل على شنطة صغيرة، وبعد الولادة هذا ال box. طبعا بده يكون عمر المولود ما بيتجاوز 18 شهر، يعني السنة ونص، يعني فوق السنة ونص ما عاد بيقبلوا طبعا، وما بيطلبوا أي إثبات هنين، لكن نحن المفروض نحط المعلومات الصحيحة، وبيقدر إن كان الأب أو الأم يسجلوا على هذا ال Paket. طبعا رح استعرضه قدامكم. ال Paket اليوم وصلني، أو بالأحرى أنا رحت استلمته من مركز روزمان قريب علي. طبعا ال Paket مثل ما حكينا بيقدر يسجل عليه الأب أو الأم على حد سواء، ما بيأثر، بس كل ما هنالك إنه بتحطوا المعلومات صحيحة. مثل ما حكينا بده يكون كحد أقصى 18 شهر، فوق 18 شهر غير مقبول، بيرفضوا الطلب. بتمنى يكون الفيديو نال إعجابكم، لا تنسونا من دعمكم، إن شاء الله بتبقوا سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.